يلا صباح الخير. من الصبح اكمل رزالة، يعني ما ادري ليش رزلني. يعني شو هذا الصباح اللي مليان رزايل؟ ما ادري. اجى دا يسألني، جاوبته يعني بهدوء وقلت له okay ماشي بكيفك. كان يقول: انت علاش جاي تحكي مثل المثقفين؟ وشنو جاي احكي مثل المثقفين؟ علاش تنصين صوتك تحكين؟ يعني نصي صوته ويحكي بطريقة طبيعية، يعني هو مثقف، يعني لازم اعلي صوتي حتى اصير يعني مثل باقي الناس. يقول: علاش ما تحكين مثل باقي الناس؟ يعني ما ادري شو اقول لكم، عجزت عجزت انا ويا هذا الانسان. يعني ما ادري ليش اجى اختلف علي. والله لا انزل اتعارك وياه لان ما تخطيت الرزالة، ظلت تدق بقلبي. دقيقة بس شوي وارجع لكم. يما فديت اني جاي اكل. ما يعني باعوا شلون قاعد يعيش مثل الفقير جاي ياكل. قلبي ما انطاني انزل اتعارك وياه. ولا خليته يترك الجقاير ونفسيته تعبانة، وكل شوي يشرب قطية بيبسي. وكال ابوي. لا لا ما اتحمل اني هيك قزقز. بس ترى يعني من راح يرجع صعد راح اتعارك وياه، بس هسه هيك خليه يتهنى باكله. انت عش ما تستحي على نفسك؟ انت عش ترزني قبل شويه؟ انا من مرزش؟ انت قبل شوي عش ترزني تقول لي ما تحكي مثل الناس. ما تحكي نفس الناس، انت عش تحكي شنو هذا؟ انت احكي وياك بصورة طبيعية وبصوت ما تحكي ناصي. بصورة، بصوتك ما ينسمع. اي وين المشكلة يعني؟ يا ولد صوتك ما ينسمع عليك. عليش ترزلني؟ يا ولد شنو رزة تصير مرة؟ يعني صوتك ما ينسمع، ما تصيرين مرة شنو وين؟ يعني ما اصير مرة لا صيح. يا ولد غير تصيحين تحكي نفس الوادي، مش بيك رحمة. مو غير دا احترمه قدام الناس انصي صوتي. كارثة بالاحترام انت. كارثة تحترميني كارثة، على شرط لحمة بعجينة خاف اكل، خاف ما تقبلين الا اقول لك. اكلت؟ اكلت؟ ما إيه. جبت لي؟ شنو؟ خرب انه، خرب انه، انت مو قلتي لي ما اريد. مو قلت رايح اجيب لحم بعجينة؟ يا ولد مو قلت ما اريد. اكيد يعني راح تحسب حسابي وياك. على الحياة اللي ما تخلص. يعني تاكل. بس سؤال، زين بس انت ما تنقصت أسأل- من اكلت زين قلت انا بدي اسال هاي السؤال. خطيه استوى قاعده من النوم وجوعانه وما ماكله، اجيب لها على الاقل وحده. يعني حتى انا لو قلت لك ما اريد بلكي اريد اصير cute، اريد اكذب عليك، يعني جيب لي وحده زين خلاص، جاملني. بس سؤال، انت تدورين واحد يعني انت كنت تحلمين بشخص تحبينه لو شخص تختلفين عليه مثلي؟ ليش تختلفين عليه؟ صراحه؟ ليش ما اخذتها تطبطبين بي على قد ايدك؟ صراحه؟ ايه؟ اعلم بالاثنين لقيتهم بيك. إيه، احنا وين رايحين؟ ما شو ادري ما على جبت؟ قبور، على قبور لتلفنا، على قبور ما رايحين. جبت كرزات. كرزات على قبور رايحين نقرا الفاتحه على جدي. حسام بيج. صعدت نزلت اكلت لحمه بعجين، لا جبت كرزات لا جبت حلوي. حسام نفسيتي تعبانه، رزلتني من الصبح، يعني ما ادري اصلح الموقف، ما دا اقدر اتخطى. ما دا اقدر اتخطى الرزاله. انا مو ترزليني. علاش طلعت منه؟ يا ولد شنو عاش طلعت منها؟ تريد مو تريدين على هذا عفيفي ما ادري شو اسمه. خرب عينك، خرب عينك. مو منه. رحمه رحمه ترى وصلت حدها. اي مو منه، غلط الطريق. خرب عينك. والله انا هالبنيه تتذكرون من كانت فقيره؟ يا ولد كنت فقيره اضحك عليك. يا ولد طلعتي داقت لي الناقصه. يا ولد طلعتي تريد تاخذين على مود تختلفين علي، طبطبين بي. حيط نصيص صرت عندك. سايق ما اخذتني انا، ايش علي؟ خرب عينك انت ابو دريفري، ما ادري شو اسمه هذا بالطرق. بس دقيقة، شنو يعني اطبطب عليك؟ شنو ترقي؟ يعني صقعين بي. صقعين بي هيك. انت ليش عصبي ودا ترزلني من الصبح لهسه؟ يا ولا اخذناك حبيناك، ابتليت على عمري من حبيتك، طرقعت القشرة اللي حبيتك بيها. هدي سوت ترى هاي بيها. كلها من ورا الجقاير، لان بده يشرب جقاير. هسه ارجع، هسه اشتري سجاير. مو بطلت هنا، هسه اشتري. حرام، هسه اقرب واحد اشتري منه. وين يبيعون سكار؟ هسه اشتري. بطل متأكد؟ جقاير، ما اخذك وبطل جقاير. متاكد؟ متاكد 1,000,000%، وانا زلمة واحترم نفسك. هسه اشتري. عندي واحد بالجنطه، اعطيك اياه؟ شرفي الله عليك والقران. احلى شيء رحمه، احلى شيء رحمه. تدرين انا اكثر شيء احبه فيك لما تختلفين علي وهيك احس فيك يعني مثلا زعلانه. زين، مو وعدتني؟ شنو وعدتك؟ وعدتني انه بعد ما تشرب. بالنسبة للوعد. يعني ايش قلت لك؟ شلون وعدتك؟ قلت لي وعد من اليوم بعد ما اخليها بحلقي. بس اريد اعرف وين مودينا؟ انت ليه جيت منا؟ سؤال. ايوه، شلون اشرح لك الوضعيه؟ انه انا ما اندل بس من هنا. زين، مو اني اندل يعني من الطريق الصحيح. هسه انت جبتنا هنا بهذا الطريق الاظلم، ليش؟ يا ولد، مو اني اندل، انا اندل من هنا، كل الطرق اندلها من هنا. زين okay، انت تعرف احنا وين رايحين؟ لا. ويقول لي لا تختلفين علي، يقول لي لا تختلفين علي. صدق ما قلت لك وين تريدين؟ زين هسه اني، الله عليكم، هسه شو احكي اني وياك؟ يا ولد، انا ادريك وين تريدين. والله اني العظيم نفسيتي تعبت وياك، انت تعبت نفسيتي. انت ما تعرف احنا وين رايحين، ليش تستدار وتجي منا؟ زين، مو اني هاي القاعدة يمك جاي تقول لك الطريق مو منا، عمي الطريق غلط، انت ليش تقول انا اندل وانت اصلا ما تعرف احنا وين رايحين؟ يا بنت الحلال، اندل اندل، بس عوفيني براحتك. انا افضل سايق بالعراق، بس قفيني. هو شنو تندل؟ انت ما تعرف احنا وين رايحين. ما انا اندلك وين تريدين، غير تقولي لي وين تريدين. ما ادري، انا ادري وين رايح انا هسه؟ هبط بدت على زوابيت وجهي، انا ادري وين رايح. يم لحمه بعجين فهودي. خلاص، ها وصلتي. قولي لي هيك من البدايه. من هناك ومن هنا نفس الشيء. استغفر الله العظيم. يا ولا تكسر علي، خرب عينك، وما حدش يكسر علي بدون اشاره. تراك جفلتني. يا ولا انا ادري بالمرور شلون اعطاهم جايز ما يسوق. دحدح بسر علي، عبالك ما شافني. معقولة سيا ولا هو حقه ما يشوف؟ اذا سيارتي لونها خرائي شلون يشوف؟ ما تبين بالليل. ما ادري منين ضحك على الله، لا يوفق الضحك علي. بالسيارة. هاي كل هالهرمونات اللي تطلع علي لما دا يشرب سجاير، واني شنو بالله مجبورة اتحملك؟ ترى ما مجبورة اني اتحملك. يا ول مو حلفت قلت وداعة رحمه ما اشرب؟ من خرب ابليس رحمه. انا شو ورطنا اكذب؟ انا دائما اكذب، بس مرات الكذبات اتندم عليها. من ضمن الكذبات اللي تندمت عليها انه وعدتك بالزواج وتزوجتك. وهسه وعدتني. لا. ها؟ يعني لا حبيبتي، يعني اني يعني الجقاره المفروض ما احلف وداعتك على مود يعني بس شوية شنو هو انسجم ويا الموضوع، يلا اتركها شوية شويه، ما يصير اتركها قبل. بس المشكلة حلفت وداعتك بعد ما اقدر اشرب. حرام. يعني لسه انت متندم؟ متندم على شنو؟ لا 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 لا، انت فاهم الموضوع ولا احكي لك على الجقاير، اقول لك قرار كذب يعني مال الجقاره، يعني المفروض لازم شوية شوية بقطع، ما يصير اترك مرة واحده، لان شو اسمه، من تترك مرة واحدة يعني تاثر جسمك، مو زين اصلا، يقولوا لك مو زين يعني بعلم الفكل ما يصير هذا علم الفكل مفلف فلفس فسلسوف، يعني يقول لك ما يصير تتركين الجقاره مرة واحده، لازم تتقطعين بعدين يلا شو اسمه. فلذلك انا عرفت الجقاير قمت اشرب شو اسمه. علم شنو؟ علم الفلسفه، علم الفلسفة يعني لهذا الفسلسوف هذا فسلسوف؟ اي، اللي تفلسف. فيلسوف قصدك؟ هو هذا بالفسو، هو هذا من هذا يتفسفس، خلاص ينطيك حكمه لازم تسمعينها وتمشين عليها والامور طيبه. فهسه هذا هو شو وانت يقول راح لك؟ تمشي عليها؟ لا طبعا راح امشي. هسه انا اشتري باكيت جقاير واترك الجقاير، اتركهن، بس شلون اتركهن؟ متقطع. شلون يعني؟ يعني هسه مثلا انا كنت اشرب يوميا باكيت، هسه اشتري باكيتين اشربهن اثنين سوا، و3 ايام ما اشرب. الله عليك. اي. الله. شلون؟